هل تعلم أن الجزائر تمتلك ثروة مدفونة قد تغير ملامح الاقتصاد العالمي؟ ثروة ليست نفطا ولا غازا، بل معدن استراتيجي يصفه الخبراء بالذهب الأبيض، ويعتبر أساس الأمن الغذائي والصناعي في العالم. الحديث هنا عن الفوسفات، والجزائر تقف اليوم على أعتاب ثورة تعدينية ستجعلها بين الكبار. الجزائر أرض الكنوز المدفونة. عندما نسمع كلمة الجزائر يتبادر في أذهان الكثيرين النفط والغاز فقط، لكن الحقيقة أوسع بكثير. الجزائر ليست مجرد خزان للطاقة، بل هي خزان المعادن وثروات استراتيجية لم تستغل بعد بالشكل الكافي. هذه الثروات ليست عادية، بل من النوع الذي يحدد التوازنات العالمية. معادن نادرة، عناصر مشعة، وفوسفات عالية الجودة يجعل الجزائر في مصاف الدول المؤثرة. بل إن بعض الخبراء يؤكدون أن حجم ما لم يكتشف بعد في الصحراء الجزائرية قد يفوق ما هو معروف حتى الآن، ما يعني أن المستقبل يحمل مفاجآت أكبر. الفوسفات، الذهب الأبيض. من بين كل هذه الثروات يبرز معدن واحد يثير اهتمام العالم كله، الفوسفات. قد يعتقد البعض أن الفوسفات مجرد صخر طبيعي، لكنه في الحقيقة مفتاح الزراعة والصناعة الحديثة. بدون الفوسفات لا يمكن إنتاج الأسمدة، وبدون الأسمدة لا يمكن ضمان الأمن الغذائي العالمي. لكن الأمر لا يتوقف عند الزراعة فقط. من الفوسفات يستخرج الفوسفور وحمض الفوسفوريك، وهما أساس لصناعات كبرى: الصناعات الحربية، الصناعات الكيماوية والتحويلية، الصناعات الطبية والغذائية، الصناعات الخزفية، وصناعة النسيج. من الفوسفات يمكن استخلاص معادن نادرة وعناصر إشعاعية مثل اليورانيوم. وللتوضيح، طن واحد من خام الفوسفات الصحراوي الجزائري يحتوي على حوالي 200 جرام من اليورانيوم. تاريخ اكتشاف الفوسفات في الجزائر. قصة الفوسفات الجزائري تعود إلى القرن التاسع عشر في منطقة جبل العنق بولاية سبسة شرق الجزائر. اكتشف هذا المعدن الثمين منتصف القرن التاسع عشر، وكانت بداية الإنتاج الفعلي عام 1894 من خلال شركة وطنية. لم يكن الأمر مجرد اكتشاف بسيط، بل بداية رحلة طويلة جعلت الجزائر تدخل عالم التعدين بقوة. منجم جبل العنق وحده يحتوي على 2.8 مليار طن من خام الفوسفات عالية الجودة بنسبة 24% من خماسي أكسيد الفوسفور. بعده تتابعت اكتشافات منجم بير العاتر الذي تنقل خاماته إلى ميناء عنابة للتصدير، ثم منجم كاف سينون الذي افتتح سنة 2003. اليوم تحتل الجزائر المرتبة الخامسة عالميا في تصدير الفوسفات والعاشرة في الإنتاج، لكن المؤشرات تؤكد أن هناك احتياطات أكبر بكثير في الجنوب لم تقدر بعد بدقة، ما يعني أن الجزائر قد تصعد أكثر في الترتيب العالمي. لماذا الفوسفات مهم للعالم؟ العالم يتجه الآن نحو أزمات متلاحقة: أزمة غذاء نتيجة الحروب والتغيرات المناخية، وأزمة طاقة بسبب التحولات الجيوسياسية، وأزمة موارد طبيعية بسبب تضاعف الطلب. في ظل هذه التحديات يصبح الفوسفات ثورة استراتيجية لا غنى عنها. الدول تتسابق للاستحواذ على مناجمه لأنه ببساطة الوقود الخفي للأمن الغذائي العالمي. الجزائر إذن ليست مجرد منتج، بل مرشحة لتكون مركز تحكم عالمي في صناعة الأسمدة والمنتجات الفوسفاتية. مشروع الفوسفات المدمج. في خطوة تاريخية أطلقت الجزائر مشروع الفوسفات المدمج، استثمارات ضخمة تصل إلى 12 مليار دولار بالشراكة مع الصين. هذا المشروع ليس مجرد استخراج، بل ثورة صناعية متكاملة، وتشمل بناء مجمعات صناعية كبرى، وتحويل الخام إلى منتجات كيميائية وأسمدة عالية الجودة، تصدير منتجات نهائية بدلاً من الاكتفاء بالخام. المشروع سينفذ على 3 مراحل. المرحلة الأولى: إنتاج 3 ملايين طن من الفوسفات التجاري باستثمار 3 مليارات دولار. المرحلة الثانية: إضافة 1.5 مليون طن باستثمار 1.5 مليار دولار ممول من أرباح المرحلة الأولى. المرحلة الثالثة: إنتاج 1.5 مليون طن أخرى باستثمار مليار دولار من أرباح المرحلة الثانية. هذه المنهجية الذكية، التمويل الذاتي عبر أرباح المراحل السابقة، أي تعكس تخطيطا استراتيجيا طويل المدى نحو صناعة متكاملة للأمن الغذائي. لا يقتصر الأمر على الأسمدة الزراعية فقط، بل يتعداه إلى مشروع تصنيع منتجات فوسفاتية للتغذية الحيوانية بطاقة تفوق 200 ألف طن سنويا من فوسفات الكالسيوم. وهذا يفتح أسواقا جديدة
أمام الجزائر في قطاع يرتبط مباشرة بالأمن الغذائي العالمي. ومع اكتمال هذه المشاريع ستتحول الجزائر إلى قطب عالمي في إنتاج وتصدير الأسمدة، منافسا لعمالقة هذا القطاع مثل المغرب والصين والهند. الأبعاد الجيوسياسية للمشروع: من يسيطر على الفوسفات يسيطر على جزء من خريطة الأمن الغذائي العالمي، وهنا تكمن أهمية الدور الجزائري لإفريقيا. الجزائر يمكن أن تصبح المزود الرئيسي للأسمدة، ما يدعم الزراعة الإفريقية ويحد من المجاعات. لأوروبا، القارة تبحث عن بديل للموارد الروسية والآسيوية، والجزائر قريبة جغرافيا وموثوقة سياسيا. للشرق الأوسط وآسيا، الجزائر تملك القدرة على أن تكون لاعبا رئيسيا في الأسواق الناشئة. الجزائر إذن لا تراهن فقط عن النفط والغاز، بل تفتح صفحة جديدة نحو ثورة تعدينية وصناعية تجعلها قوة اقتصادية صاعدة بكل المقاييس. فهل تعتقدون أن الفوسفات سيكون هو الذهب الأبيض الذي ينقل الجزائر إلى مصافي القوى العظمى اقتصاديا؟ شاركونا آراءكم في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد.